من بعد التعب ديال الطريق اللي شديناها من هولندا، بلجيكا، لياج، لوكسمبورغ، فرنسا، باري، بوردو، جينا لهاد لوطيل اللي كيتواجد في سان سيباستيان باش نرتاحو ونشدو الطريق طويلة، لأن ضربنا 1000 كيلومتر وتبعنا 1200 كيلومتر إلى مدينة مربية. هكذا بدينا ال paquetage ورحيلنا باش نمشيو نفطرو، والاتجاه بطبيعة الحال إلى مربية. ولا كنتي بوحدك صعيبة الطريق، ضروري من الوناسة. وهاد لوطيل ب80 اورو الليلة. سربي راسك. وفطور à part. الفرماج. البيض مسلوق. انا البيض مسلوق فعلا. احنا غنتغداو ماشي غنفطرو. صباح الخير عليكم من سان سيباستيان، ياك سان سيباستيان؟ سان سيباستيان. قهوة. سان سيباستيان. فيها فطرنا سيدي لوطيل، بيضة، كرواسون، خلطنا كلشي هادشي كامل باش نقدرو نفطرو بيه. تخرج على برا تلقى فطور عادي ديال 6 اورو، ها كرواسون ولا شي pain toast ولا شي لعيبة مطيشة ولا شي حاجة، ماشي بحال هذا اللي بحال الثمن زوين، 12 اورو الواحد. هذا اوتيل فيك على هذا الاوتيل هذا اللي جا في سان سيباستيان. هاد لوطيل عبارة عن تحف ماريو قديم، هذا يامات cabine téléphonique قديم، تلفازة، هادشي واعر، كاميرا قديمة، مولا باني لاباني لابا ماكينة ورينا بيانو. سيغما ماكينة ديال الخياطة. ويلي ويلي هادي ديال السيدي قديم ديال العود، فين هادشي كاع ما بقى. هانتوما الداكتيلو القديم، هذا الداكتيلو ولا هادي بحال ديك ديال الحساب؟ ديال ديال الحساب، la caisse. La caisse، قديم. كبيرة صاحبي. سميت امك سميت باك، الداكتيلو القديم. هانتوما اوتيل غريب من نوعه، اثارات زوينه. المهم دوزنا نهار زوين في سان سيباستيان في هاد لوطيل هذا، فطور، تواشا، داكشي رائع. هانتوما الديكورات شي زين. يلا بلاتي نعاونو هاد السيد مسكين، ياك ما نعاونوك الشريف، ها ياك هو هذاك باش تحب بحال اللي بصح. هذا ديكور حاطينو قديم. كيضربوا الموسيقى في هذيك واعر ديتا لا لا لا. هذا هو لوطيل اللي قلت لكم فيه الديكورات كيصلحوا فيه، سميتو اولاريان. اشوفوا لي سان سيباستيان، شوف. الجبال، البحر، بحال الشكل ديال المربيه، ولكن هنا زوين واحد الفرق. دابا نديرو فيديو ولا نديرو live في تيك توك نهضروا لكم على هاد المدينة هادي. لا بغيتو تستافدوا ولا ولفتوا على التفاهات، الله يعاوننا يعاون. وبلا ما نحيد سان سيباستيان، البحر، الجبال، شي زين هادشي. انا كاين اختلاف ما بين مربيه وهنا، واليوم مشمشه القضية. هذه المدينة القديمة راه في كاين تمثال كما كتشوفوا ديال سان سيباستيان، وهادشي جديد اللي ولا هنا، الجبال. وحنا انا وعادل، هاك عادل. اهلا وسهلا ومرحبا. رجولة منذ الطفولة. وهاد الجزيرة سميتها؟ الواق واق ديال سان سيباستيان. وداك سيدي عبد الرحمن اللي عندنا في عين الدياب، اللي عندنا في la Corniche، ها هو. هذا سميتو سيدي خوان، سيدي سان سيباستيان. عادل. هاي. ها سان سيباستيان، البحر داخل مع الواد. الصراحة عجبتني سان سيباستيان، الجبال والبحر. طرورو طرورو طرورو، وحنا قريبين قرطبة. ما صورناش لكم الطريق لأن ما بقاش كيفاش ندير. المهم هانتوما تحنا الفرصة، بقالنا والو بعد شحال 800 كيلومتر نوصلو المربية إن شاء الله. الطريق مجبدة وخاصة جوج ديال الناس اللي الناس يلا لاحو.